اما الموضوع سهل اهو، هذاكر في اليوم 10 ساعات متواصل واكيد يعني هجيب 280 من 280. اوعى تعمل كده. الفيديو ده هقول لكم ازاي جبت 99% في تالتة اعدادي رغم اني ما كنتش بذاكر كتير، وهقول لكم ازاي برضو تقدروا تجيبوا 100% كمان في تالتة اعدادي علشان تقدر تقدم بقى لو انت عايز تدخل مدارس متفوقين او تدخل مدرسة الضبعة مثلا او اي حاجة انت عايز تدخلها هيكون مجموعة عالي، او حتى بس عايز تجيب مجموع عالي علشان تفرح اهلك. فكل الحاجات دي هقول لكم بقى ازاي تعملوها خلال الفيديو ده. اول حاجة واهم حاجة تكون مقتنع بيها وهي ان مستواك في اولى وتانية ملهوش علاقة تماما بمستواك في تالتة. ياما كتير بتشوف ناس في اولى وتانية مستواهم بيبقى ضعيف جدا وفي تالتة بيبقوا من اوائل، وبرضه بتشوف ناس بيبقوا في اولى وتانية بيبقوا طالعين في الاوائل وفي تالتة ما بيعدوش ال 200 حتى من 280. ولو انت بقى مستواك ضعيف فهقول لك ازاي تحسنه بدرجة ملحوظة، ولو انت مستواك عالي في اولى وتانية هقول لك على حاجات تعملها علشان ما توقعش نفسك. اول حاجة وهي انك تذاكر اكتر من مادة خلال اليوم. يعني مثلا ما تجيش يوم وتقول النهارده هذاكر عربي وتقعد بقى تذاكر طول اليوم عربي. ده غلط جدا لانه بيعمل ستريس على دماغك وبيعمل ضغط كبير على دماغك، وده بيؤدي ان انت بعد كده لما تيجي تذاكر عربي تاني هتكره ان انت تذاكر العربي، لان انت اخر مره ذاكرت فيها عربي ذاكرت معلومات كتير وفي كتير يعني في معلومات كتير منها ما دخلتش دماغك، فده هيؤدي انك تكره الماده بعد كده. فلو انت مثلا قسمت اللي هو هذاكر درس واحد في العربي، جزء في الرياضة وأحل عليه، جزء في العلوم، جزء في الدراسات، ده خلال اليوم، ده هيحسن إنتاجيتك واستيعابك لكل مادة. يعني ما هيحسن استيعابك في العربي، هيحسن استيعابك في الدراسات، في العلوم، في الرياضة، هيحسنك في كل مادة، زائد إنه مش هيعمل ضغط كبير على دماغك. يعني لو ذاكرت مادة واحدة هيعمل ضغط كبير جدا، أما لو قسمت مواد مختلفة ده هيحسن مذاكرتك وهيخليك تعرف يبقى عندك إنتاج أكتر. تاني حاجة وهي إنك تاخد وقت راحة بين مذاكرتك. يعني مثلا أنت مثلا بتذاكر في اليوم 4 ساعات، ما تذاكرش ال4 ساعات متواصل، ذاكر مثلا ساعة بعدين تريح نص ساعة أو ساعة، تذاكر ساعة كمان تريح نص ساعة أو ساعة، تذاكر ساعة كمان كده، اللي هو ما تديش لنفسك اللي أنت تذاكر ال4 ساعات ورا بعض. لو بتذاكر مثلا 6 ساعات في اليوم ما تذاكرش 6 ساعات ورا بعض، ذاكر ساعة بعدين ريح نص ساعة، ساعة بعد نص ساعة، علشان تدي وقت لدماغك ان هي تترجم المعلومات اللي انت اخدتها وان هي تستريح. يعني في اشارات كهربية وحاجات كتير بتحصل جوه، فانت لما بتذاكر متواصل المعلومات مش هتثبت في دماغك حتى لو انت حاسس وقتها ان هي بتثبت. ده مش بيحصل، بعد فترة يومين بالكتير هتكون ناسي كل حاجة وحاجات كتير سقطت منك. فادي لنفسك وقت راحة بين كل فترة مذاكرة، ده هيحسن مذاكرتك وكمان هيحسن أدائك بعد كده. تالت حاجة بقى ودي حاجة مهمة، زي مثلا المواد اللي انت مش بتحبها. يعني مثلا انا ما كنتش بحب الرياضة فما بحبش اذاكر رياضة، كل ما اجي اذاكر رياضة ما بحبش الرياضة وما بحبش احل رياضة، فكنت بسيبها واركنها للاخر. يعني كنت بذاكرها ايام الامتحانات في اولى وتانية وفي تالتة برضه، بس قلت لازم اديها فرصة. يعني انت ادي فرصة للمادة اللي انت مش بتحبها. انا مثلا مش بحب الرياضة، لا انا هذاكرها هديها فرصة، اللي هو خلاص انا هذاكرها مرتين في الاسبوع وهديها فرصة زي المواد الباقية. خلاص انا مش بحبها هحاول احبها لان انا عايز اجيب درجة عالية فيها، فلو ما حبيتهاش فبالتالي مش هتعرف تذاكرها وبالتالي مش هتعرف تحل. فاديها فرصة وحل. الرياضة عايزة حل، افهم المعلومة وبعدين روح حل عليها. أول ما تطبق عليها وتلاقي نفسك بتحل هتبدأ تحبها بعد كده، وبالتالي يعني هتفضل بقى اللي هو مستواك يتحسن فيها لحد ما تحب المادة دي وتبقى عايز تذاكرها طول الوقت. وكذلك بقى على كل المواد التانية، علوم، دراسات، عربي، أي مادة تانية مش بتحبها اديها فرصة وحاول تحبها، أو حاول على الأقل تديها وقت إن أنت تذاكرها زي المواد الباقية، ما تظلمهاش معاك علشان ما تقعش. بالنسبة لرابع حاجة وهي إنك تتجنب صحابك اللي بيشتتوك أو بيبعدوك عن هدفك. لأن مثلا في تالتة إعدادي أو تالتة ثانوي أو أي مرحلة بيبقى فيها شهادة عامة بتلاقي فيه الصاحب اللي هو ممكن يكون هو مش سالك مثلا وعايز يخليك تقع مثلا، أو اللي هو أصلا هو مش فارق معاه فعايزك أنت كمان مش فارق معاك. أنا ما بقولكش اللي هو ما يبقاش عندك رفاهية وكده، لأ،
بالعكس، لازم يكون عندك وقت للرفاهية وإنك تخرج وتلعب، وخصص يوم كمان إن هو يبقى فاضي خالص من غير مذاكرة. مثلا يوم الجمعة خصصه اللي هو هتروح هتصلي وهتروح عند قرايبك وتطلع مع أصحابك وكده. وكل يوم يبقى فيه وقت رفاهية، أو كل يومين على الأقل في الأسبوع، فعلشان ما تزهقش برضه من المذاكرة. بس ده برضه مش هيديك الحق إن أنت تضيع وقتك كله مع أصحابك اللي هم أصلا ما عندهمش أهداف. يعني بيبقى في ناس من صحابك ما عندهمش أهداف، عايزين بس ينجحوا ويدخلوا مثلا أي حاجة كده وخلاص. فده لو صاحبته أو اعتمدت عليه في فترة زي فترة تالتة إعدادي مثلا، هيشدك معاه ويوقعك معاه. أنت ما تخصمهوش أو كده، بس حاول إنك تتجنب الوقت اللي يبعدوك يعني بيبعدوك فيه عن المذاكرة. انت مثلا قاعد بتذاكر، واحد صاحبك كلمك قال لك تعالى نخرج، تعالى نعمل، انت دلوقتي فاضي او خلصت اللي وراك، ماشي هخرج معاك ويلا بينا نروح نلعب نعمل اللي احنا نعمله. ما خلصتش مذاكرتك، لا انا اسف مش فاضي. لما ابقى فاضي هبقى اقول كده. خليك صريح علشان ما توقعش نفسك. بالنسبة لآخر وأهم حاجة، وهي إنك تحط في دماغك إنك هتجيب ال280 كاملين. يعني أنت لما بتحط في دماغك إن أنت هتقفل ال100%، ده بيخلي يعني في دماغك من جوه إن هو خلاص أنا مسستم إن هو لازم أقفل 280 280. يعني ما تبقاش عندك فرصة تانية اللي هو تنقص درجات أو كده. لان انت لما بتحط في دماغك مثلا ان هو مثلا هتجيب 90%، فانت لما تيجي تقل هتقل كتير هتبقى 80. اما لما تحط في دماغك ان انت هتجيب 100%، لما تيجي تقل هتبقى 95 96. فده هيكون احسن ليك يعني. حتى في حديث قال صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنها أعلى الجنة ومنها تفجر أنهار الجنة. وبنفس ال... يعني بنفس الفكرة بالظبط، انت لما تحط في دماغك ان انت عايز تجيب درجة عالية، يعني حط في دماغك اللي هو انا هجيب ال 280، ودايما ادعي ربنا ان انت تجيب ال 280. وبرضو اهم حاجة بقى انك تحافظ بقى على صلواتك وكل الحاجات دي. طبعا مش محتاج اقول لكم ان انت محتاج توفيق ربنا، لان هو العامل الاساسي ان انت تجيب اعلى درجة. يعني بدون توفيق ربنا مش هتعرف تعمل اي حاجة حرفيا. حتى لو انت بص، لو انت توب، ممكن تدخل الامتحان تظلل غلط، تحل غلط، تعمل اي حاجة غلط رغم ان انت مذاكر ومخلص حل الكتب كلها، ورغم ان انت هتقفل، بس مش معاك توفيق ربنا فللأسف هتقع. فانت لازم تحافظ على توفيق ربنا ليك وتطلبه دايما وتدعي دايما في صلاتك، وتحط في دماغك انك هتجيب ال 280 من 280. بس ده كان بالنسبة للفيديو النهاردة. قلت لكم على كل الحاجات اللي انا عملتها او الحاجات اللي انت تقدر تعملها علشان تجيب اعلى درجة في تالتة اعدادي. فما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب في القناة وتبعت الفيديو لاصحابك علشان يستفادوا زيك.